وانا نقص شويه الصوت. Pardon. مزيان دابا مزيان تيتسمع مزيان. الا كان كيتسمع فكم طابيو 555 بور فينير سي فو بلي باش نديرو واحد الريكابيتولاتيف ديال هاد الشيء اللي درنا دونك في هاد لا سيونس سي فو بلي. صافي سي بون مزيان تري بيان. الوغ هنايا دونك جي بارطاجي افيك فو l'écran ديالي. دونك l'écran ديالي دونك هنايا ليتود داسامبتوت اي دو برونش انفيني راه درنا الحصه اللي فاتت. دونك هادشي راه كامل راه عندكم في تيمز راه صيفطتو لكم دونك سي ليميت بلس لانفيني اكسيتيرا دونك لي كونكلوزيون. فوالا دونك شنو الجديد؟ الجديد هو هادي. الجديد الثاني la droite d'équation x égale à a est un axe de symétrie de f si seulement si quel que soit x. إذا هذا الشرط الأول هذا يمكن أن أستغني عنه tout simplement en disant que le domaine هذا équivalent à dire que le domaine est symétrique par rapport à donc le point par rapport à le point A par rapport à A. Où f de a moins x égale à f de x. fait la fonction كتكون symétrique par rapport à un axe. إلا كان هذا a هو 0 راه كتكون la fonction paire. d'accord ولكن إلا ما كانش a égale à 0 ما كنقولوش ليها paire في هذيك الحالة. دونك لا باريتي حالة خاصة من هذه. دونك نقولوا حالة خاصة في الدرس أن هذه فونكسيون بير حتى هي admet un axe de symétrie اللي هو x égale à 0. Alors هنا في هذه الحالة le point كتكون la fonction symétrique par rapport à un point. Le même la même condition الاولى يعني سيمتريك. ولكن بالنسبه للشرط الثاني ها انتم لاحظوا لاكس كيكون عندنا اف دو اكس. وهنا بالنسبه لو بوين دو سيمتري كيكون لو سونتر دو سيمتري تيكون عندنا دو بي موان اف دو اكس. داكوغ. السؤال واش دائما لا فونكسيون اي فونكسيون غيكون عندها اكس دو سيمتري سونتر دو سيمتري؟ لا ريبونس نو بيان سور. لان تقدر تلقى شي فونكسيون بحال هادي نادمي اوكان اكس دو سيمتري ولا aucun centre de symétrie. Donc ماشي ديما les fonctions كيكون عندهم des axes de symétrie etc. صافي. فوالا هذا بالنسبه لهاد لابارتي هادي. ندوزو لابارتي اللي درنا قبل في الحقيقه هي لا concavité. Étudier la concavité ou la convexité d'une courbe, c'est déterminer les intervalles où la fonction est convexe. Attention, je pense que le SVT, هذه كتقول لها نتوما concave. Je pense concave وهذه convexe. ياكو هذه درتوها في جو بونس درتو في الاس في تي هذا الشيء. جو بريزوم لان كل عام كيقولوا لي التلامذه والساده راه درناهم بالمقلوب حنا في الاس في تي. الوغ ياك. الوغ افيشي ديزاكتيفي. حنا في المات لا حنا في المات دابا المات كنقولوا لهادي كونفكس وهادي كونكاف باردون كونكاف على حساب لو سون يعني لو سونس دو لا ليكتور المنحى ديال القراءه ديالتنا حنا كنقراو فوالا هكا كنقراو. إذا هذه كتكون ديريجي فيغ لو هو دونك كنقولوا إلي كونفكس. وهذه كتكون يعني كتشوف في التحت نحو الفصيل الاراتب السالبه وهذا كيشوف نحو الاراتب الموجبه تنقولوا فيغ لي زوردوني بوزيتيف وهذا فيغ لي ديريجي فيغ لي زوردوني نيجاتيف. هذا كنقولوا كونكاف. داكوغ كونكاف كتشوف فيغ لا كاف فيغ لتحت. فوالا دونك ها هما ليلوستراسيون اللي درنا اكسيتيرا. دابا هادشي كامل غادي خصنا نديرو دابا نجمعوه كامل في ان اكزرسيس في ان بروبليم. داكوغ. الوغ شكون اللي عنده شي كيستيون شي حاجه ممكن يرفع صبعو. بيرسون. الوغ انا طلقت لكم دابا الصوت. بغيت نسولكم واش نخليو حتى الحصه اخرى ونديرو
ونديروا نخدموا لي بروبليم ديال الكونستركسيون لان دابا تيبان لي مشى الحال. اش بان لكم؟ وي مسيو حتى الحصه الجايه مسيو. صافي باش نخليكم ترونكيل يمشيو يجريو عليا والديكم بالعصا. نقول لك شديتي لينا ولا لا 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 ايضا نضحك معكم. لا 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 صافي كنبروفتي. وي بلاتي. مسيو صافي. هذا الشيء واضح تيبان لي هذا الشيء خصو شي ريفيزيون. راه صيفط لكم بلاتي، صيفط لكم واحد ليكزارسيس ولا واحد لافيش ديال لي زيكزارسيس ريزولو جو بونس بلاتي. واحد لافيش راه ريزولو فيها دي زيكزارسيس ريزولو راه كاينه عندكم في نسالي ونعطيه لك شي راسي. صافي. دونك الحصه الجايه ان شاء الله غادي نديروا ليتود دو فونكسيون. دوك هاد لا سيري دابا اللي داكوغ عطيتكم مسيو. هي هذه كتبان لكم دابا ياك. وي نو نو مسيو. وي وي دابا وي. بلاتي بور ريكابيتولي بلاتي جو في vous mettre muet باش نديروا واحد ريكابيتولاتيف. فوالا اذا دابا بغيت دابا غنديروا انا وياكم صافي سالينا دابا حنا لي زيليمون اسونسييل. الوغ ليتود دون فونكسيون، ليتود دون فونكسيون بغينا نديروا واحد لو بلان ديتود، بغينا نديروا هذاك لو بلان بغينا نشوفوا شنو هما المراحل كيل فو سويفر باش ندير الدراسه ديال الداله. دونك لا بروميير ايتاب بور لو بلان ديتود ولا هاد بلاتي هاد لو بلان راه ديجا جو بونس راه دايرو انا بلاتي اسمحوا لي ديجا راه كاين هنايا لو بلان ديتود راه دايرو في هاد لو كور لو بلان ديتود. Je m'excuse. Ah, oh. Alors, si vous voyez bien le plan, vous mettez s'il vous plaît 5-5-5. Ça va être la dernière fois les radiolis 5-5-5. Il a qu'un bel écom avec le plan. Tu bel écom bien. Allô? C'est bon. Très bien. 5 plus l'infini. Hassan. Alors, le plan d'étude. Le plan d'étude, le plan اللي ماشي بالضروره اي فونكسيون غادي ندوزو يعني كاينين دي فونكسيون اللي نقدروا نصوتيو دي زيتاب فيه، ولكن هو لو بلان جلوبال اللي نورمالمون خصنا نتبعوه اللي كيحتوي على جميع لي زيتاب. اولا لا ريشيرش دو دومين دو ديفينيسيون داكوغ، يعني بيان سور لو دومين، يعني خصنا نعرفوا لا فونكسيون باش بور ليتود. لا دوزيام ايتاب اللي كدوز هي اش؟ شوفوا معايا مزيان. La recherche du domaine d'étude. كنحاولوا هذا لو دومين دو ديفينيسيون كنشوفوا واش ممكن نقصوه، لان باش نقص عليه الخدمه. الوغ باش كنقص لو دومين ديتود لو دومين دو ديفينيسيون كنقصوا ها انت شوفوا معايا اون ايتيديون سوا لا باريتي الا كانت فونكسيون بير يمكن لي نقص معها الانترفال على جوج، سوا بيريوديك الا كانت لو دومين بيريوديك لا فونكسيون باردون لا فونكسيون بيريوديك بحال سينوس كوسينوس. Il suffit باش ندير ليتود على واحد الانترفال اللي لا لونغور ديالو هو ديك لا بيريود تي. علاش؟ لان لا فونكسيون ما معنى بيريوديك يعني كتعاود، يعني نتوما الا درستيها على واحد الجزء معين هذوك لي زوتر بارتي كيكونوا هي سيميتري كيكون هي ترانسلاسيون باردون هي ازاحات. اذا بحال كوسينوس وسينوس il suffit باش ندير ليتود في واحد لا بارتي داكوغ. بحال سينوس وكوسينوس باردون لا بيريود ديالهم هي 2 بي كيتعاودوا كل 2 بي كتبدا تعاود ديك لا كورف كتكون سينوسويدال بحال موجات على شكل دي زوند. او بيان هنا فين كيدخلوا زيليمون دو سيميتري في هاد لا بارتي هادي. دونك لي زيليمون دو سيميتري كيعاونونا حتى هما باش نقصوا هذاك لو دومين ديفينيسيون. Pardon. Si f ne possède aucun de ces propriétés, alors il a ما كانت la paire, ما كانت la paire, la impaire, ما كانت la périodique, ما كان عندها حتى élément de symétrie, alors الغلب الله خاصنا نديرو le domaine d'étude غيكون هو le domaine de définition. D'accord? Voilà, on continue. Troisième étape. ملي كنحددو حنايا داك le domaine d'étude تندوزو le calcul des limites aux bornes ديالو et détermination ديال les branches infinies. ايفونتويل يعني يقدر يكون عنده دي برونش، يقدر يكون عنده ماشي بالضروره يكون عنده كاع دي اسيمبتوت ولا. من بعد ليتود لا ترويزيام ايتاب لا كاتريام ايتاب ليتود دو لا ديريفابيليتي ا غوش et à droite pour déterminer les équations de tangente. يقدر ولكن ها انتم هاد ليطاب هادي ماشي دائما اي فونكسيون نقدر نلقى. ها انتم شوفوا معايا مثلا لاحظوا معايا هاد ليكزارسيس سوا اش
وما اقتصروا هذا لو بلون هذا ما خداوش كامل قدو قداش هكا نو خداو جوست كيلكو دوك لي زيتاب اللي كيهمونا دابا نتوما لاحظوا ديتيرميني لو دومين étudier les branches infinies donc le domaine هادي دونك ما عندنا لا سيميتريك لا اكس دو سيميتري لا والو هادي بغاو هما هي لي برونش انفيني في لي ليميت بغاو لا ديريفابيليتي en 1 اللي كتهمنا لو دريسي لو تابلو ديريكت قال لك تراسي لو كوب يعني يعني هنا لا كونكافيتي ما طلبوهاش لينا ça veut dire ان لا كونكافيتي n'est pas importante يعني ما غيكون هاد لا فونكسيون ما غيكون عندناش بوين دانفليكسيون باردون لا كورب ديالها ما يكونش عندها بوين دانفليكسيون داكوغ فوالا نرجعوا لذاك لو شيما نشوفوا حنا لي زيتاب كاملين اللي ممكن يكونوا calcul de la dérivée f', et pourquoi faire pour l'étude de variation et résumer cette étude dans un tableau. On peut déterminer les variations sans calcul de f' en utilisant d'autres techniques telles que la monotonie de la composée, etc. Voilà, normalement, généralement, quand on f'. Ensuite, sixièmement, calcul de la dérivée seconde pour l'étude de la concavité de CF et la détermination des points d'inflexion. Éventuellement, on détermine les équations de la tangente en ce point. باش نمثلوا مزيان داك le point d'inflexion من الأحسن نديروا la tangente فيه. Et le tracé ديال la courbe, septièmement. Alors, les étapes ديال tracé ديال la courbe هما هادو. On commence par choisir un repère adapté en tenant compte des valeurs importantes. On trace les asymptotes, on trace les tangentes par des flèches ou bien les demi-tangentes ou bien verticales, qui connaissent verticales. On représente les points remarquables tels que les extrémums, tangentes horizontales, les points d'inflexion, les points d'intersection avec les deux axes. On trace l'allure, le graphe ou la courbe en se basant sur le tableau de variation. Et n'oublions pas les branches paraboliques qui font partie de la courbe. D'accord? Voilà. Il y a un résumé de la chie d'Arnadaba. On va le Bazim. Bazim a une question. Oui, Bazim. أستاذ ممكن هذا الريزومي في تيمز D'accord. واخ. كأستاذ جامعي يعني مزيان إلا بغينا نخدمو شي إكزارسيس إلا نستعملو شي قاعدة هذا pour être يعني باش ولكن هذا بيني وبينكم هذا سي ان بروجي ان شاء الله ديال واحد لوفراج اللي غيخرج العام الجاي ان شاء الله ولكن غادي ناخذ اون بارتي منه غنصيفط لكم هاد لابارتي هادي صافي هاد لو كور انا اللي كتبته صافي أستاذ صافي ان شاء الله صافي وجيسبر ديو معنا يسهل فيه الله سبحانه وتعالى لاني بروشين راه قلت لكم ذاك النهار مشاركين مع شي واحد المفتش في كازا شي اساتذه في كازا اسبيرون يكون ان شاء الله يكون دو بون اوتيليتي إن شاء الله موند يلا انا غادي نصيفطوها البازي صافي الوغ صافي أستاذ دابا بلاتي بازي ندير معكم واحد القضيه ناخذوا مثلا شي اون بو بروندر اون فونكسيون مثلا ولكن خليوها حتى من بعد صافي دابا نخلي لكم لو سوان ما بغيتش نمشي بلا ما ندير معكم شي اكزومبل ديال ليتود دو فونكسيون الوغ واش ندير معكم غير في وحده تمرين واحد مثلا التمرين الاول نخدم معكم شي تمرين نشوفوا شي تمرين سامبل ما فيهش لي كيستيون بزاف أستاذ دير معنا شي تمرين أستاذ باش اه نولفو يلا الاخرين غادي ناكتيفي لكم يلا الاخرين واش متفقين معايا نديروا غير شي تمرين واحد من هادو ويكونوا اكزامبل لكم اش بان لكم Oui, monsieur. Oui, monsieur. نديرو l'exercice 1. vous choisissez d'abord عندكم هنايا vous choisissez عندكم ديرني إكزارسيس le dernier هذا اللي فيه grand Non, P exercice 1. أستاذ نديرو الصعيب معاك Exercice 1. exercice 1 d'accord يلا je vais mute tout راه كلشي غادي نصحوه من بعد يلا la fonction suivante il y a x plus 1 elle a 1 moins racine d'accord donc la fonction x plus 1 elle a 1 moins racine 1 moins x d'accord pardon alors f de x
Alors, f de x, il y a x plus 1 sur 1 moins racine 1 moins x. يا ربي تكون هي هي هذيك. Donc, قال لك déterminer le domaine de définition ديال هاد la fonction h. C'est-à-dire, c'est la fonction h, donc h de x, le domaine de définition. D'accord? On a deux problèmes. Le domaine de définition. Alors, c'est une façon de dire le domaine. En gros, x appartient au domaine, si seulement si, il est équivalent à dire que si on a un moins x positif, la racine, le dakhel dira positif, et 1 moins racine de 1 moins x, c'est qu'on non nul. Le dénominateur kamel, c'est qu'on non nul. Donc, elle est équivalente à dire x sera 1, il y a 1 moins x positif, il y a 1 كبر من x, il y a x صغر من 1. Ça fait? Alors, نشوفوا البازيم. وين البازيم؟ استاذ علاش شونجيتي السيني؟ شونجيت لو سين فين؟ هنا؟ بحال مثلا عطيني انت لا ريبونس ديالك كنتي انت اش بغيت دير بلاصتي. استاذ دابا نورمالمون ما عرفتش شونجي في السيني وغنكملوا عاد تكون صحيحه. لا اش بغيت دير؟ اش بغيت دير؟ قول لي. صافي استاذ يمكن صافي كنتراجع الكلام اللي قلت. علاش؟ صافي صافي بانت لي دابا صافي. دابا انا موان اكس كبر من موان زان ياك؟ الا خلينا موان اكس وباش نحيدوا الموان نضربوا في الموان غيتبدل الترتيب. غتبدل لو سيني. صافي مزيانه مزيان سي با كراف. راه مزيان نحيدوا الشك. اتفقنا ولدي؟ نكمل معايا لو ترافاي. وهذه باش تكون نون نول خص يكون ان ديفيرون دو راسين دو 1 موان اكس. رفعوا لو كاري غتكون ان ديفيرونت دو 1 موان اكس. دونك خص يكون x différent de 0. الله يرضي عليك. اذا لو دومين دو h غيكون هو من موان لانفيني حتى 0 اونيون من 0 حتى 1. لان هذه x صغر من 1 يعني عندنا من 1 من موان لانفيني لواحد ولكن غنحيدو 0 غنحيدو دونك بيبقى لنا هي دوز انترفال هاد لي دو. هما داكور. دونك هاد لو دومين هذا ني سيميتريك بارابور حتى حاجه دونك ما عندنا حتى اليمون دو سيميتري. وي نشوفوا كيلكان. وي مول اوبو اف ا اف. انا وي انا شكون؟ ما درت خوله. انا نسيت نعرض السميه. خوله وي. مسيو الدومين ديفينيسيون علاش حيدنا الغاسين؟ هنا رفعنا الكاري. واش في الاولى ولا في الثانيه؟ صافي مسيو. في الاولى ولا في الثانيه؟ لا في الثانيه. رفعنا الكاري بجوجهم. بجوج سول. شكرا. صافي يلا. ما درتش. ماشي مشكل بالعكس شوفوا ما عمرك تقول لا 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 يكون لا. الفو مزيان الفو بوزي دي كيستيون سي با غراف. بالعكس نحيد الشك. Monsieur Elbazim, on continue ensemble. Yalla, le domaine, étudier les branches infinies. Pour étudier les branches infinies, qu'est-ce qu'on doit faire? On doit calculer les limites aux bornes. D'accord. كنت كالكوليتهم. يلا كالكوليتهم عطيوني الليميت في موال انفيني شحال لقيتي فيها؟ نقلب عليهم بعدا دركا يمكن نديرهم هنا نيت باش يبانوا الاخرين نيت استاذ يعني ولكن راه عاقل على غابونس يعني. ما عقلتيش انا لي ليميت في موال انفيني شحال لقيتي ليميت في زيرو؟ نذكر عملت باكس. الفوق بلاتي الفوق شحال بطاطينا لانفيني على لانفيني. عملت باكس. دونك كيس كو tu as trouvé؟ يمكن بلس لانفيني لا عقلت. Plus l'infini. Alors on va tricher, d'accord? باش تشوفوا احنا هاد الليميت هادي اش بتخرج لينا. On va tricher un petit peu. يلا جوج نشوفوا هاد لا فونكسيون حنا نتخاصو نمشيو بالعكس. f de x égale combien? قلنا pardon x plus 1 sur 1 moins sqrt de 1 moins x. Voilà. عندك الصح. بتكون هي هاتيك. دونك صحيحة. بتكون غادية بلس لانفيني. عندك الصح. شتي لا فونكسيون كي دايرة؟
Alors, مزيان, très bien. Donc, votre limite, il y a plus l'infini. D'accord. Au 0 moins, attendez les limites, il y a le graphe. Je vais coller les limites. 0 moins. 0 moins. Je les limites. في كتمشي لا l'infini. نو نو ملي كنقرب من 0 moins لا فونكسيون فين كتمشي كتهبط لتحت Moins l'infini. دونك كتمشي لموال انفيني شتا طون كو جو مابروش ايسي غتكون غادي لموال انفيني Ah, moins l'infini. ولا d'accord. قربت من 0 بلس 0 plus. بلاتي اذا جو في écrire هاد لي ريزولتا دونك عندنا ليميت x tend vers moins l'infini pardon moins l'infini limite وسمحوا لي عطلتكم شويه دونك moins l'infini de f de x égale plus l'infini ياك ولقينا بان ليميت quand x tend vers 0 plus de f de x égale moins l'infini ولقينا بان ليميت quand x tend vers 0 moins هي plus l'infini ها انت كل ما مشينا لجهه 0 plus لا 0 plus هي plus infini لا كور كتطلع للفوق Ah, صافي بانت لي. صافي وليميت في ا راه ليميت في ا هي ليماج x tend vers 1 ديال f de x راه هي f de 1 و f de 1 هي 2 في هذه الحاله هذه f de 1 راه هي 2 دابا بنسولك هاد لي ليميت دونك هادي ما يمكنش نخرج منها حتى شي حاجه لان حتى وحده في هاد لي كوردوني ما كتمشي لانفيني دونك هادي ما تعطيني والو هادي اش بتعطينا هاد لي دو ليميت اش بيعطيونا شنو هما الانتربريتاسيون غرافيك ديالهم بيعطيونا اسامبتوت ما نقدوش نجمعوا 0 plus. لا ما يمكنش نقولوا ليميت كون اكس آه. طون فيغ لان عندي بلس لانفيني وهنا عندي موان لانفيني داكور D'accord. دونك اون فا تريتي شاك كا بوحدو كوثر المعجوجه وي بلاتي نشوفوا اسمحي لي كوثر غادي تشوف. نشوفوا فدوى لان نعطيو الاسبقيه اللي ما هضرش يلا فدوى وي مسيو قلتي لي وي مسيو وي بالنسبة لديك علاش درنا ليميت ديال x طون فيغ 0 بلس وعاوتاني ليميت دو x طون فيغ 0 بلس 0 moins 0 moins فين هي هنا نو سي 0 moins باردون سي 0 moins ما يمكنش يكون جوج 0 بلس حتى هنا 0 فوت دو كالكول صافي ديكريتور لان في الانترفال موان لانفيني 0 union 0 plus l'infini. Donc, on a خدامين à gauche de 0, on a خدامين à droite de 0. Oui, d'accord. Pardon. D'accord. Non, non, Blax, c'est très bien. C'est une bonne remarque. C'est bon. Je faut Yusra. Yusra, Yusra. Vas-y, Yusra, oui. Monsieur, oui, monsieur ما درسناش ليميت x tend vers plus l'infini. درسنا ولا ما درسناش؟ لا ما كايناش ما كايناش حيت لو دومين فيه حتى الان فيه من موال انفيني 0 بلاتي انا ارجعوا ها انت شتي دابا رجعتي لا فونكسيون ها الدومين شتي كي داير صافي وي مسيو صافي وي مسيو صافي شكرا اسمح لي علاش بالعكس مرحبا يلا ندوزو دابا لهادي قلنا اسامبتوت فيرتيكال قلنا غادي تكون اسامبتوت فيرتيكال فدوى جدي باقي بتقول شي حاجه فدوى جدي وي فدوى نو سي بون الوغ هنا بيكون asymptote d'équation donc limite بلاتي هنا limite moins l'infini c'est plus l'infini هادي شنو غادي نضطروا نديروا غادي نضطروا اننا نكالكوليو ليميت دو اف دو اكس سور اكس لان عندي هنا موال لانفيني لانفيني ولانفيني دونك غادي نزيدو نحسبوا حنا سور اكس داكوغ الا حسبتوها غتلقاو زيرو ولا لقيتو زيرو غادي تلقاو بان السي اف ادمي une branche parabolique de direction parabolique de direction l'axe OX. Voilà. Alors, limite quand x tend vers بالنسبة 0 plus قلنا هي moins l'infini هذه بتعطينا donc l'asymptote l'équation ديالتها هي x égale à 0 donc بتكون asymptote verticale وليميت تاع هي donc ولكن à droite. Pardon, ici, donc c'est 0 moins. Donc à gauche. À gauche. خدامين حنا à gauche.
دونك سوا بتكون لا كورب دايره هكا سوا تكون دايره هكا بتكون اسامبتوت فيرتيكال والليميت كون اكس تون فير 0 بلس بتعطينا بلس لانفيني باردون ici راه سي بون راه سي كلير بتكون هابطه لتحت لان لا ليميت هي موان لانفيني دونك بتكون هابطه لتحت وهنا الليميت كون جو مابروش بتكون طالعه فيغ بلس لانفيني دونك حتى هذه بتكون اسامبتوت فيرتيكال فوالا هادو دونك لي كورب بالنسبه لا كونستركسيون ديال لا كورب دونك le tableau de variation. Le tableau de variation, donc étudier les branches infinies, étudier la dérivabilité à gauche de 1, calculer la dérivée. Anna, je pense qu'on va s'arrêter لأن تعطلت معكم بزاف شوية باش نخليكم تستراحوا صافي يلا خليو هاد الشيء حتى l'autre moment. On va activer les muets. C'est bon, c'est clair. خليو pour une autre séance. يلا خليو pour une autre séance. Je vais enregistrer la séance comme d'habitude غنصيفط عليكم باش حتى اللي باغي يرجع ان شاء الله الحصه الجايه غادي on va corriger هاد لي زيكزارسيس صافي مسيو غنصاوبهم باش نجيو نديرو غير التصحيح صافي مزيان نوطو غيان نخلي لكم الوقت انكم تبحثوا فيهم وي صافي باش نجيو نديرو كوريكسيون يلا ميرسي بوكو مسيو ماشي مشكله مسيو لا ما عرفناش شي كيسيون ياك لا ولا عندكم شي سؤال تطرحوه في الجروب واتساب داكور مسيو نعم داكور صافي شوفوا نعم بنتي وي مسيو بالنسبه للحصه الجايه اللي غنديرو ممكن اسمحي لي عافاك رفعي باش تهضري مرتاحه رفعي لا مان ديالك باش تباني لي الفوق فهمتي وي فدوى وي pour la séance prochaine تقدر دير لنا رابيل ديال l'axe de symétrie وداك لو سونتر دو سيميتري داكور انا نقترح عليكم واحد القضيه نديرو حنا كاع غادي نديرو واحد ليكزارسيس فيه جلوبال فيه هاد لاكس دو سيميتري ولا لو سونتر دو سيميتري لان جو بونس هادو محال واش شي وحده فيهم فيها اكس دو سيميتري هاد لا سيري ياك جو بونس با شي وحده فيهم فيها اكس دو سيميتري داكور حيت هو اللي باقي عندي فيه شويه بروبليم داكور صافي داكور ميرسي بون نوي داكور ولا نديرو واحد القضيه نصيفط لكم شي اكزارسيس ريزولو تقراوه مزيان كومون يعني كيفاش مصحح قبل ونعاود نخدمو معكم صافي يلا تري بيان ميرسي شكرا فدو ميرسي بون سواري وي خوله وي مسيو عافاك بالنسبه لهاد ليكزارسيس اللي درنا علاش ما درناش ليميت اكس طون فيغ 1 درناها راه هي ليماج ولكن ما عندنا حتى شي فايده ما تعطينا والو لان قلنا باش تكون عندنا فائده خص تكون ليميت هنا سواء تكون عندنا هنا لانفيني سواء تكون عندنا هنا لانفيني على الاقل صافي دابا الا عندنا ليميت كون اكس طون فيغ 1 اشنو هي اف دو 1 هي 2 هذه ما غتعطينا ما تعطينا حتى برونش بارابوليك ما تعطيناش لي برونش حتى برونش لان ما عندي لا انفيني هنا لا انفيني هنا دونك هذه ليميت ني با امبورطونت في هذه الحاله مسيو بالنسبه لهذيك كونكاف وكونفكس فاش فاتنا في هذا الرسم هذا اللي درنا حنايا فاش عطيتينا رسم تقريبي نعم لا درنا ليميت فيغ 0 بلس عطينا موان لانفيني ودرنا رسم تقريبي فاش فاتنا هاد كونكاف وكونفكس هانتي نعطيك واحد المثال ديال لامبورطونس هانتي شوفي معايا مزيان باردون تبي معايا فوقاش كنحتاجها بزاف دونك جو في تراسي انا غادي نفترضوا عندي هاد لا كورب هادي نفترضوا عندي واحد لا دغوات صافي وتبي معايا مزيان بنتي الله يرضي عليك الو غادي نفترض لا فونكسيون هي اللي غادي نتلعب اذا غادي نلونها بلو روج راه اصلا صافي راه جو بونس راه مشى الحال ما عليناش الوغ وي باردون فوالا غادي نمثلها مثلا بلو جون صافي هاد لا فونكسيون هادي غادي نمثلها نفترضوا بلو جون الوغ مثلا نفترضوا لا فونكسيون قال لك لا فونكسيون انا عرفتها بان او فوازيناج دو بلس لانفيني غادي تكون اسامبتوت لهاد لا دغوات هادي لهاد لا دغوات y ايكال ا اكس بلس بي اسامبتوت لهاد لا دغوات نسميها لا دغوات دي داكوغ يعني في الفوازيناج انا عرفتها لا فونكسيون غادي تكون دايره بحال هكا اسامبتوتيك لهاد لا دغوات هادي
ولكن شوفي معايا لا فونكسيون كي دايره هنا. لا فونكسيون بلاتي باردون. لا فونكسيون مثلا نفترضوا عندها واحد لا طونجونت اوريزونتال، واحد لا طونجونت اوريزونتال، يعني كتجي لا فونكسيون كتجي كتضرب فيها، ملي كتضرب فيها كتطلع. داكوغ. انا دابا انا عرفت ديجا ملي غادي تضرب وتطلع، انا عرفت بانها خصها دريسا، يعني خصها تولي اسامبتوتيك، لان الا ما دريساتش اش غادي تولي لا فونكسيون il va poursuivre، غادي تمشي تتقطع هاد الضغوط هذا، تبقى طالعه للفوق. يعني خصني شي حاجه اللي تقاده باش تولي اسامبتوت. دونك شنو هي الحاجه اللي غادي تقاده؟ هي لو بوين دانفليكسيون. دونك لو بوين دانفليكسيون ملي غادي نحسب انا لي بوين دانفليكسيون هنا فين غتنفعني لا كونكافيتي، غادي نعرف انا فوقاش. دونك هنا غادي تطلع باردون، غادي تطلع، ولكن منين توصل لهاد لو بوين دانفليكسيون غادي ندير بحال واحد الفيراج، يعني غادي تكون هكا، يعني غادي تشونجي دو كونكافيتي دو تيل سورت كو باش تولي اسامبتوتيك مع هاد لا فونكسيون. دونك هنا راه كاين واحد لو بوين دانفليكسيون، هنا راه غيكون واحد لو بوين دانفليكسيون. داكوغ. فوالا. دونك هذا يعني واحد 99% في الحالات اللي كنستعمل فيهم هاد لي بوين دانفليكسيون كيكونوا في هاد لي كا هادو، ملي كنبغي مثلا شي كورب ندغيسيها باش ترجع. وي خوله تي يا مونطون مسيو ما كنحتاجوش. كنسمعك مزيان. دابا مسيو يعني فهم. ما كنحتاجوش حد اخرين، ماشي لا بالضروره ماشي زعما نحتاج. بالضروره دائما، لا ماشي بالضروره. لا كونكافيتي ماشي ضروريه. عرفتي فوق علاش ماشي ضروريه؟ مثلا نقدر نلقى شي فونكسيون عندها اون سول كونكافيتي، مثلا دايره بحال هكا مثلا، ولا هكا مثلا، لا باردون، هنا بحال هاد لا فونكسيون هادي. اكوا سيغ نيتيدي لا كونكافيتي؟ ما عندنا حتى شي فايده. دونك صافي راه الي ديكروسونت بوي كروسونت، صافي ما عندها حتى شي بوين دانفليكسيون. دونك هادي اذا هذاك لو شيما اللي درنا قبيله بحال يعني لو شيما اللي فيه كاع لي زيتاب، ولكن ماشي ديما كنستعملوا دوك لي زيتاب. نقدروا نستعملوا غير كيلكو زيتاب فيه. صافي. صافي ميرسي مسيو، ميرسي. Je t'en prie. S'il vous plaît, exercice résolu. D'accord. D'accord, le Bazim. Maintenant, je vais vous envoyer un exercice résolu. D'accord. بلاتي الو تسمعوني كاملين؟ وي مسيو الله كنسمع. يرضي عليكم. شوفوا انا بغيت نهضر معكم على قبل تيمز، هي بور روغروبي داك لو ترافاي اللي كنديرو باش ما يضيعش المجهود ديالنا. الوغ غادي نعاود ندير معكم واحد المساله في فيشي، غادي نعاود نكري دي دوسيي، غادي نحط فيهم داك التمرين مثلا اللي التمرين، وفيه يعني في بحال كونفرساسيون في لا ريبونس مثلا فوالا التعليق عليه، في التعليق عليه لتحت غادي ديروا مثلا بحال بغيتو ديروا شي تعليق غادي تحطوا، دونك راه كاينه واحد جوان غادي تحطوا لا ريبونس فيه. اذا بلا ما ندوزو للدوفوار صافي، غير في فيشي تما غادي نديروا التعليق على الكومونتير على هذاك ليكزارسيس. داكوغ. الكومونتير عليه غادي تحطوا فيه داك لا ريبونس ديالكم باش يبقى في هذاك التيمز، لان دابا هما قال لك اودي هذاك التيمز خصو يكون ديما مفعل. وي بازي. استاذ بالنسبه للنوت نتاع ليكزامان اللي كنا درنا ممكن ناخذهم؟ وي داكوغ. غنلقاوهم في مسار. غادي نحطوه في مسار. داكور داكوغ ولدي. يلا شكرا. شكرا لكم بزاف وبون سواري وسمحوا لي وي مسيو. عطلتكم. نو مسيو نو بالعكس ميرسي مسيو لي. يلا جو فوز اون بري. يلا بون سواري او بون نوي. يلا السلام عليكم. او ريفوار. ميرسي. او ريفوار. شكرا بزاف. شكرا. سلام. الفيش هادي اخر لسون ياك؟ انت لا باقي لنا ليسباس باش نكملوا لي لوسون. ليسباس غادي نعطيكم داكشي ليسونسيال اللي غادي تشدوا فيه لاني بروشين ان شاء الله. وي مسيو خاصنا غير دي سيونس ديال لي زيكزارسيس صافي. دابا غادي نخدموا على لي زيكزارسيس. راه داكشي اش انا نحاول نضرب شويه في لو سون باش ندوزو لي زيكزارسيس. صافي صافي مسيو صافي. يلا مسيو بون سلام. وتبارك الله راه غاديين مزيان، راه لو موا مازال لو موا 3 ما كملش وراه غاديين تري بيان. وي وحتى لي وي زوينين، نعم لي نوت كانوا زوينين. زوينين بزاف. وزالي فوار ان شاء الله. صافي. شكرا.
وي مشو بعد مرات مسار ما تيبغيش يخدم لينا. راه بنتي السيرفور ديال الوزاره عيان. حنا راه ملي كنبغيو ندخلوا لي نوت راه تنسهروا حتى 3 الصباح ولا 4. راه اللي عنده والديه في التعليم راه عارف هادشي. انت كيخوى السيرفر. صدقي اللي عنده الوالدين ديالو في التعليم غيكون عارف هاد لا ميزير اللي كنعيشوا مع هاد الوزاره. وياس حتى 3 4 الصباح باش يخوى السيرفور لان السيرفور خلال. وي يلا سور سو شكراً. سويت بون سواري الله يعاونكم. يلا بالسلامه شكراً. عليكم. بون بون كوراج. ميرسي. دايكور.